السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات فورميني بالدارجه. اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد ديالنا. ونمشيو للشابتر السادس من لا بواط ميرفي واللي هي مقرره في الاولى بكالوريا بالنسبه للتلاميذ المغاربه. 8 jours avant la fête d'Ashura, le Msid est nettoyé et badigeonné à la chaux par les écoliers. Seuls les plus grands sont admis à cette tâche. Cela déçoit le narrateur. ف8 قبل عاشوراء وكما سبقنا وقلنا في الحلقه اللي فاتت فالمسيد كيتعاود يتغينوفا ويتجدد وكيصبغوه وكيتهلاو فيه. الفقيه كلف الناس الكبار اي الدراري الكبار هما اللي يصبغوا ينطويو يصبغوا ويجيروا المسيد. وهذا الشيء ما عجبش الناراتور حيت حس براسو ما عنده حتى شي دور وخصو يدير شي حاجه. Mais le jour suivant, il est nommé chef d'équipe qui doit astiquer le sol. Le soir, il revient à la maison harassé mais se vante devant ses parents de ses exploits. لغد ليه الفقيه كلف الدراري صغار y compris le narrateur انهم يشطبوا ويجفوا الارض وكلفوه هو يكون شاف ديكيب. هادشي عجبوه بزاف وملي رجع في الليل بقى كيفتخر واخا كان يعني تسخسخ وجاه الملل، ولكن ملي رجع بدا كيتفاخر حدا والديه بالدور ديالو انه لولا انه كان شاف ديكيب ولولا الدور ديالو المهم ما كانش كاع ديك الخدمه عندكم بحال هذيك الاتقان. وبيان سور شجعوه والديه de telle sorte باش يزيد يعطي اكثر. Le matin, sa mère le retient d'aller à l'école coranique. Il compte l'amener avec elle pour lui acheter des vêtements de la fête. Il en saute de joie et se met à jouer au chevalier redresseur de tort. الصباح لاله زبيده اللي هي ماين لو ناراتور ما خلاتوش يمشي للمسيد. علاش؟ باش تديه تشري له حوايج جديد بمناسبه ديال عاشوراء. هو عجبو الحال بزاف ومشى طلع للسطح بقى كيلعب على ما تعيط لامو يمشيو للسوق. Après une courte réprimade, sa mère l'amène avec elle. بعد ما بقات كتعيط له ما سمعهاش مع كان مخشع مع داكشي اللي كيحلم براسو فايس مقدام فتعصبت عليه وعاقبته. مي ابخي صافي داتو. La chouafa demande à la mère de lui apporter du tissu. الشوافه اللي هي جارتهم واللي هي ساكنه في الطبقه الريد شوسي طلبت من لو ناراتور بما انها خارجه السوق تجيب لها معها واحد الثوب. Chemin faisant, la mère rencontre une voisine de Lalla Aïcha. Il rapporte que l'homme ruiné s'est remis sur ses pieds. فهي ماشيه في الطريق تلاقات واحد الجاره ديال لاله عائشه وعاودت لها الجاره بان راه مولاي العربي العلوي راه وقف على رجلو لاتولي الجديد راه خدم مزيان وان مراته ساعدته وهو انسان يستاهل وتا مراته ضحات معاه باش يوقف على رجلو من جديد. Les chatoiements de tissus exposés dans les boutiques de la Kessaria ravissent le narrateur. فديك الأثواب المزركشة المعروضة في القيصرية يعني كتبقى لو ناراتور ديالنا ولا أحمد السفريوي الكاتب أي مذهول وعاجباه وكتدخل السرور يعني على قلبه. La mère achète une cotonnade blonde, un gilet pour le narrateur, puis une satinette pour la chouafa. لاله زبيده اللي هي مال لو ناراتور شرات له واحد الثوب د القطن وباش ديروا به القميجه وان جيلي واللي كيفاش لو ناراتور بقى كيشرح كيفاش مو تشطر مع ديك اللي كيبيع لو جيلي حتى داتو بالثمن تقريبا اللي بغات هي. ومني كانت ماشى ما نساتش انها تجيب التيسيو اللي طلبت لها ولا الثوب اللي طلبت لها الشوافه. En entrant, le garçon fait des grimaces à Zineb. Alors sa mère le rudoie et l'éclate en sanglots. فملي دخلوا للدار زينب بحال بقات كتنكريه بوجهها وتا هو دار لها ديك غيماس فناض المشاكل مو عاقباتو وخلعاتو يعني عاقباتو بزاف بدا كيبكي ومشات كوانسه في واحد الكوان. Abandonné dans un coin, il rêve de devenir prince galant et puissant. Mais pour ne pas déplaire davantage à sa mère, il mangea
à contre-cœur la viande au navet. فمشى تكوانسا في واحد لو كوان بقى ابوندوني خلى سمحت فيه مو بقى كيتخيل راسو دائما كما دائما هو عنده الخيال الخصب كما قلنا كيتخيل راسو امير يعني سخي وقوي وملي عيطت لامو يتغدى واخا ما كيعجبوش اللحم باللفت تكا على راسو بزز وكلاه باش ما يزيدش يعصب الوالده ديالو عليه. Au cours du déjeuner, ils entendent chanter Lalla Khadija, l'épouse du vieux Sidi Othman. فبينما كانوا كيتغداو سمعوا لالا خديجه اللي هي جارتهم ومرات جارهم اللي هو سيدي عثمان سمعوها كتغني واستغربت صراحه لالا زبيده اللي هما لوناغاتور كيفاش ان وحده صغيره بحال لالا خديجه مزوجه واحد شارف بحال سيدي عثمان وهكا كتغني وفرحانه. رحمه cède aux prières des voisines et leur raconte l'histoire de ce couple. فرحمه سمعتها وجاوبتها قالت لها راكي ما عارفاش القصه ديالهم شنو هي فسمعوها الجيران بقاو كيضغطوا عليها رحمه قولي لنا كيرغبوها حتى بدات كتعاود لهم القصه ديال اونكل عثمان ومراته لاله خديجه. فبدات كتعاود. Le vendredi dernier, l'oncle Othman est sorti de bonne heure pour aller faire des commissions à la Joutia. Il y a une foule de clients devant la boutique du boucher. Impatient, le vieil homme jette des boutades désobligeantes au boucher. واحد النهار ولا الجمعه اللي فاتت على حسب ما كتعاود رحمه عثمان ولا لونكل عثمان جارهم مشى للجوطيه باش يتسخر يتقدى ويجيب السخره للدار. ملي مشى عند الجزار لقى الناس بزاف وبقى كيتسنى النوبه وتعصب بما انه مقلق فبدا كيرش على الجزار شي ديفان يعني شي نكات هكا dérangeante ولا حقود حسود. À ce moment, c'est Othman donne un coup de pied à un chien qui s'approche de lui. La bête s'empare de sa babouche qui a sauté et s'enfuit. فهو معصب جا حدا شي كلب ضربو تلاحت البلغه هزها الكلب وهرب له بها فاضطر يتبعو. L'homme poursuit le chien et récupère son bien. De retour devant la boutique, il trouve le boucher et les marchands de légumes plongés dans le sommeil. فهو بقى تابع ديك الكلب حتى جاب البلغه ديالو. ملي رجع للسوق لقى لا الجزار ولا الخضاره كل شيء مليح باع وراح كل شيء متكي ما كاين لا صخره لا استحمص. Il revient chez lui sans provision et offre à sa femme une rose pour la calmer. Cette dernière le maltraite. فهو راجع شرا لمراته واحد الورده زعما باش يكالميها. ساعات ملي رجع للدار وراتو الشغل مزيان كي داير. هنا كيتسالى الشابتر السادس. كنعطيكم موعد ان شاء الله في الشابتر السابع. الى ذلكم الحين استودعكم الله. ما تنساوش لايك وامتي كومونتير قولوا لنا كيفاش جاكم هذا الشيء واللي باقي اول مره يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد. ساعه سعيده الى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله.